Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اليوم إن شاء الله on va faire un autre vidéo اللي غادي نتريتيو فيه les tests d'hypothèse chapitre الأخرى في l'échantillonnage et estimation. Voilà. Donc les tests d'hypothèse. في les tests d'hypothèse كاينين جوج ديال les tests en général. كاين il existe test bilatéral et test unilatéral. Unilatéral. Test unilatéral فيه deux types, soit كيكون à droite, soit كيكون test unilatéral à gauche. À gauche, voilà. هاد l'étape اللي كتسمى اول ايتاب، هذه بروميير ايتاب. ملي كيجينا اكزرسيس خاصنا نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاه. اول حاجه هي نحددوا ان تيست عندنا. بروميير ايتاب هي ديتيرميناسيون دي تيست. هاد ليتاب الاولى ايتاب 1، هذه هي ايتاب 1 كتسمى ديتيرميناسيون دي تيست، هي اننا نعرفوا ان تيست حنا فيه. باش نفرقوا بيناتهم نعطيكم واحد ليكزرسيس، واحد ليكزامبل، ماشي اكزرسيس انما اكزامبل. فوالا، سوبوزون اننا ديجا كانت لا نوت مويان، كانت لا نوت مويان في البكالوريا في المغرب كانت هي 12. هي 12. من بعد ابخي حاليا درنا واحد ليتيد. ملي درنا واحد ليتيد لقينا بان لا نوت مويان او ماروك في البكالوريا لقيناها بانها ديفيرونت ديال لا مويان اللي كانت بريسيدونت. شحال هادي؟ دونك هنايا رحنا في تيست بيلاتيرال. داكشي علاش كنديرو hypothèse nulle est égale à m est égal à 0 est égal à m0. عفوا m0 هي لا كونستانت، هي ديك 12 اللي تبازينا عليها. و ليبوثيز التيرناتيف هي m différent de la constante m0. فوالا. ولا قالوا لنا بان هذيك لا مويان تزادت ولا تكبر، ديباسات لا مويان لا نوت مويان ديال البكالوريا او ماروك اللي كانت قبل، دونك حنايا unilatéral à droite. ولا قالوا لنا بانها ولات صغر، دونك حنا في unilatéral à gauche. دونك هنا l'hypothèse nulle هي m est égal à m0 la constante، و h1 l'hypothèse alternative ولا l'hypothèse contraire ولا هي m supérieur à m0. بالنسبة unilatéral كنديرو l'hypothèse unilatérale à gauche هي m est égal à m0. m0 هي لا كونستانت، هي ديك 12 اللي تبازينا عليها قبيله، و h1 m inférieur à m0. هذه هي لا بروميير ايتاب ديتيرميناسيون دي تيست. كنجيو لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب اش غنسميوها هي seuil de signification. seuil de signification. ديما في ليكزارسيس كيعطينا واحد الفا، واحد لا مارج دي ريسك كيتسمى الفا، كيعطيونا اون جينيرال كيكون اما 5% ولا 1%. سيتادير داك الفا ديالنا سوبوزون حنا 5%. هاد الفا ديالنا حنا يعني كنديرو لي تيست، ولكن كاين واحد البوسيبيليتي اننا نغلطو. هذاك هو لو سوي دو ريسك، يعني كاينه واحد البوسيبيليتي اننا ممكن اننا نغلطو. سيتادير بان البروبابيليتي نقدروا ناكسبتيو، نقدروا نروجيتيو ا زيرو ليبوتيز نيل، نقدروا نرفضوها نروجيتيوها، ولكن تكون ليبوتيز نيل تكون فغي، يعني ا زيرو تكون فغي. هذه ايتاب نقدروا نديروا لهادي ونديروا لهادي ونديروا لهادي، نفس ليطاب عليهم كاملين. دابا نمشيو للتخوازيام ايتاب. troisième étape اللي هي fonction discriminante.
La fonction discriminante, راه كنا ديجا شفناها. Supposons أننا في l'exercice عطينا les cartes types وعطينا n supérieur à 30. Donc هنايا غادي نكونوا في la loi normale. Si n supérieur à 30 وعندنا les cartes types كوني ياك غنديرو x bar سوي la loi normale paramètre m l'écart type c'est racine de n. Ou la fonction discriminante هي z. La loi normale يعني z est égal à x bar moins m sur l'écart type c'est racine de n. هذه كتسمى z كالكولي. غادي نقولوا لها z كالكولي. كنحسبوا لا فالور ديالها وهي اللي كنشوفوها مع z الفا اللي كنلقاوها في لاطابل. كنديروا لا كومباريزون ما بينها وما بين z الفا ولا z الفا سيغ 2 الا كان بيلاتيرال. كنقارنوها معاها ونشوفوا وكنشوفوا واش اون اكسبت ا 0 ولا اون روجيت ا 0. حنا غنشوفوا هادشي كامل في 4 ايطاب و 5 ايطاب. 4 ايطاب. 4 étape هي région d'acceptation à 0 ou la rejet à 0 ou la région de rejet à 0. هنا غادي نرسمو الجرافيك ديال بيلاتيرال او تيست انالاتيرال à gauche ou à droite وكنشوفو فين كتجي هذاك زد الفا اللي كنقراو في لاطابل. supposons اننا في بيلاتيرال فيكون الرسم ديالو بحال هكا. بيلاتيرال دونك ديفيرون ملي كنهضروا على بيلاتيرال راه ديفيرونس ام 0 لا كونستانت. دونك كيكونوا جوج كيكون واحد لانترفال من موان زد الفا سير 2 و زد الفا سير 2. هاو الرسم بحال هكا. هذه هي لا ريجيون دو روجي. هذه روجي ا 0 روجي ا 0 هنا وهنا. روجي ا 0 يعني روجي ا 0 وهذه هي لا زون داكسبتاسيون كامله. acceptation à 0 acceptation l'hypothèse nulle à 0. voilà يعني سي زد كالكي اللي كانت في هذا الانترفال كانت داخله في هذا الانترفال زد الفا سير 2 زد الفا سير 2. اول حاجه كنقراو زد الفا سير 2 كنقراو في لاطابل. الا قلنا الفا سي الفا اتيغال 5% يعني راه كنا شفناها في الفيديو اللي فاتوا بان بي دو زد الفا كنا شفنا كيفاش كنقراو في لاطابل. بي دو زد الفا عطينا 1.96 هي 1.96 وهاد 1.96 هي هادي كتولي هنا موان 1.96 وهنا 1.96. هاديك زاد كالكولي ديالنا الا كانت في هاد لا زون يعني ابارتي هاد لانتيغرال هاد لانترفال هاد لانترفال كن اون اكسبت ا 0. حنا غنشوفوا هادشي في لا ديسيزيون. المهم دابا غنرسم لكم غير الجرافيك ديال شاك تيست. دابا غنمشيو لان لاتيرال ا دغوات. بالنسبه لان لاتيرال ا دغوات كيكون بحال هكذا. كيكون بحال هكا ا دغوات. دونك زد الفا غتكون هنايا. هذا هو الروجي ا 0 وهاد لا زون كامله هي لا زون داكسبتاسيون اش ا 0. هاد لا زون كامله اكسبتاسيون اش 0 وزد الفا هنايا الله يخليكم كنديروا زد الفا بي دو زد الفا باش نحدوها في لاطابل. بي دو زد الفا ايتيغال 1 موان الفا و بويسكو الفا ايتيغال 5% دونك بي دو زد الفا ايتيغال 0.95. فوالا هادي كنقلبوا عليها في لاطابل. في لاطابل ديال لا لوا نورمال غنلقاو زد الفا ايتيغال 1.65. دونك هنايا ا دغوات. دابا غادي نمشيو ان لاتيرال ا غوش. ان لاتيرال ا غوش بالنسبه ان لاتيرال ا غوش غتكون زد الفا فهاد لابارتي يعني ا غوش. دونك غتكون هنايا غتكون موان زد الفا وهنايا غيكون كامل روجي ا 0
وهنايا عاوتاني ان موان الفا كامله هاد زون داكسبتاسيون اش زيرو، اكسبتاسيون اش زيرو. بالنسبه كيفاش كنقراو هاد موان زائد الفا، لا ميم شوز ديال هادي، غير هادي كنديرو موان زائد الفا غتولي لنا موان 1.65. سي صا. دابا غنمشيو ليطاب المهمه والاخيره، هي cinquième étape، هي لا prise de décision. prise de décision. كنشوفوا واش هادشي واش كنأكسبتو ا زيرو ولا اون روجي ا زيرو. فوالا اش كنتبازاو على هاد، كنشوفوا زاد كالكيلي كنقولوا سي زاد كالكيلي، سي زاد كالكيلي. شوفوا زاد كالكيلي الا كانت هادي في بيلاتيرال، هادي في بيلاتيرال، سي زاد كالكيلي الا كانت ابارتيان ديك لانترفال موان زاد الفا سير دو و زاد الفا سير دو. كيف ما كتشوفوا الا كانت زاد كالكيلي، الا كانت هادي اللي حسبنا زاد كالكيلي الفوق اللي حسبنا فين، الا كانت داخله في هاد لانترفال يعني كاينه في هاد لا زون كامل، يعني داخله بهاد لانترفال، دونك اون اكسبت ا زيرو. ها هي اكسبتاسيون ا زيرو، كنديرو اون اكسبت ا زيرو. سي لا فالور ديال زاد كالكيلي ما داخلاش في هاد لانترفال، لا بارتي ان با هاد لانترفال، donc on rejette l'hypothèse nulle à 0 on accepte, ou là on accepte l'hypothèse contraire اللي هو H1. on rejette l'hypothèse 0 on accepte l'hypothèse alternative اللي هو H1. voilà. دابا نمشيو unilatéral à gauche à droite. unilatéral à droite. بالنسبه unilatéral à droite غادي نشوفوا زد الفا. زد الفا الا كانت زد كالكيلي بعدا زد كالكيلي سي زد كالكيلي كيدير زد كالكيلي فين امتى غيكون اكسبتي، امتى غنأكسبتيو الزيرو الا كان في هاد لا زون هادي كامله، الا كان في هاد لابارتي كامله زد كالكيلي، الا كان في هاد لابارتي كامله ستادير بانه كبر من زد الفا. الا كان لا ستادير بانه صغر من زد الفا، الا كان صغر من هنا، شوف هاد الجهه اللي هنايا، هاد الجهه الا كان صغر من زد الفا دونك اون اكسبت الزيرو. دونك الا كان زد كالكيلي صغر من زد الفا on accepte الزيرو. الا كان زاد كالكيلي صغر من زد الفا دونك on accepte الزيرو، والعكس الا كان صغر غيجي في هاد لابارتي، الا كان صغر غيجي في هاد لابارتي، الا كان زاد كالكيلي كبر غيجي في هاد لابارتي، دونك on rejette الزيرو. دابا نمشيو unilatéral à gauche اللي هو الاخر. سي زاد كالكيلي كبر من موان زد الفا، حيت عندنا موان زد الفا اغوش كاينه موان زد الفا، دونك الا كان كبر من موان زد الفا اش غنديرو؟ شوفوا الا كان زاد كالكيلي اللي حسبنا الا لقيناه هنايا، الا لقيناه كبر من موان زد الفا دونك غيكون في هاد لا زون، يعني كبر من زاد كالكيلي كبر، يعني غيكون في هاد لا زون هادي كامله. دون سو كالا هادي كامله اون ناكسبت ليبوتيزنين اللي هي الزيرو. دونك هنايا اون ناكسبت ولا كان زاد كالكيلي صغر غيكون في هاد البارتي هادي، يعني اون روجيت ليبوتيز نيل الزيرو. دونك هنايا اش قلنا حنا السوبوزيسيون اللي قلنا الا كان سي زاد كالكيلي سوبيريور ا موان زد الفا دونك اون اكسبت الزيرو، ولا كان صغر راه اون روجيت الزيرو. ونتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي، وان شاء الله غندير لكم ان شاء الله دوطخ فيديو اللي نتريتي فيهم ليكزارسيس. اي بون شونس، بون كوراج.